أمي بدي أقول لك شغلة، بنتها للخالة فيملا رينكي اجت لعنا على البيت، وأنا سمعت حديث براغيا ورينكي بدون ما يحسوا علي. هن اثنيناتهم كانوا عم يحكوا عن تيجندر. رينكي اليوم كانت عم تحكي مع براغيا وقالت لها انه هي بتحبه لتيجندر. بس استني علي وشوفي، أنا رح أعمل كل جهدي لأفضحها لبراغيا قدام كل العالم، وبدي خليها تنقلع برات هذا البيت، وبكرة بتشوفي. انتي عن جد جبتي لي أخبار بتجنن بنتي بيال. بس ليكي أنا بدي أسألك، انتي كيف بتخططي لتعملي هيك؟ ايه ماما، أنا ما فيني أحكي لك كل شي على التليفون هلأ، بعدين بقول لك، بس اجي بكرة لعندك على البيت بحكي لك، لأنه الحيطان إلها أذان هون أمي. طيب ماشي، لا تطولي بالجية. انتي بتعرفي إني ممكن أقدر ساعدك وأنصحك منيح بهذا الموضوع. إيه يلا لا تتأخري بالجية، رح كون بانتظارك. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.